Hola amigos, bienvenida a este nuevo video. عسلامة الرجل العربية، مرحبا هاي اوفيشلي فيديو اللغات. من اكثر القرارات اللي فرحت اني خذيتهم في سنة 2021 وفرحت اني مش قررت كهو اما عملت بالقرار متاعي انه نتعلم لغة رابعة. بما انه اوريدي عندي العربية، عندي الفرنسية، عندي الانجليزية، قلت بكي وين تتعلم لغة رابعة، واخترت اللغة هذه تكون الاسبانية. وفما برشا اسباب خلوني نختار بالذات اللغة الإسبانية. أولا اللغة الإسبانية تقريبا خامس أقوى لغة في العالم، كان أنا مش غلطة، ويحكيوا في 21 دولة، يعني فما 21 دولة تحكي اللغة الإسبانية. وبما أني نحب السفر فالحاجة دي باش تساعدني. ولا سينور نوريتا كوميستا بيان. ثانيا وسبب هذا شخصي، وسبب هذا نجم نقوله حتى أقوى من السبب الأول، أنا مولودة في تونس في بلاصة اسمها تحديدا قلعة الأندلس. أوكي، اللي يقول أندلس أندلسية، وأمي لقبها بن محمود الأندلسي. واللي ما يعرفش شنو هي الأندلسية واللي هو هذه منطقة موجودة في جنوب إسبانيا. وحسب ثقافتي البسيطة جدا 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 والدروس اللي خذيناهم في التاريخ، هجرة الأندلسيين إلى شمال أفريقيا حيث استقروا في تونس والمغرب والجزائر. فما برشا قصص يحكيوهم لنا، وأنا مش متأكدة تاريخيا، أما يحكوا لنا إنه الأندلسيين كيف جاوا لتونس قعدوا في المنطقة اللي أنا تولدت فيها اللي هي قلعة الأندلس. وبما إنه أمي لقبها الأندلسي فممكن نكونوا أحنا من الإسبانيين. سنعود بعد قليل. واخيرا فاينلي شوفوا شنو وصلني. عمري ما تخيلت روحي باش نعمل تيست دي ان اي في فيديو. طول عمري نتخيل التيست دي ان اي موجودين كان في الافلام في المحكمه، اللي باش يعرفوا ولدي الحقيقي ولا لا. خلينا نعملوا الانبوكسينج مع بعضنا ونشوفوا شنو فما. عجبتني الحلة كونسبت انه يبعثوا لي الحاجه هذه وانا لازم ندخل اونلاين نكتيفي الباكج اللي وصلني ونعاود نبعث السامبل. والمطلوب انه ياخذوا عينات من اللسان من الخد وبعد نعاود نبعثوا السامبل ازات. هذا نحطوا وسطها الدي ان اي تيست. عنا العينات اللي فيهم الليكويد. Let's do that. حسب موجود في الورقة. Step number 1 activate your kit online. Do not skip this step. It's necessary to get the result. علاش كل حاجة مغامرة نحب نعملها فما بارت منها اونلاين، البارت البورينج. اوكي كما تشوفوا تم تفعيلها بنجاح. يعني شنو الفايدة بالله يصنعوا بكي واحدة اخرى؟ ايش استفدت؟ هاي حفرت خدي 30 ثانية. حطوها لهنا في الليكويد. اوب ونكسروها. اوكي ترى هذه عينة نمبر 1. والله ما احلاها فكرة انه واحد يعرف روحه من وين. مش عارف روح بالضبط من وين، يعني اي دونت كير باش ياخذوا الدي ان اي متاعي. واو شوفوا الدي ان اي العجيب النادر جدا جدا. توا الخد اللي بعده. ترى عينة نمبر 2. اوكي بعد ما نحضروا العينات نحطوهم في الكونتينر هذا، نسكروهم بالكدا. اوكي وبعد نحطوهم في هذا الجواب اللي هم عطوهم لنا ونبعثوها بالميل. ترارارام العينة بتاعنا حاضرة. نمشي نشوف كيفاش باش نبعثها بالميل، وفي انتظار يبعثوا لي النتيجة مفروض اونلاين. المهم كل هالعوامل وهالقصص والإشاعات ومش إشاعات خلتني نتسائل هل ممكن أنا نكون إسبانية؟ أما في نفس الوقت أنا حسيت هل تعلم انه فما برشا كلمات بالاسبانيه نفسهم نستعملهم في تونس مش حتى عربيه. مثلا فرينه كلمه اسبانيه طلعت بمعناه في العربيه طحين. في تونس عندنا كلمه عندها معنى ثاني، اما طحين اللي طيبوا به. في الدروس هذا اكتشفت انه فما برشا كلمات في اللغه الاسبانيه موجودين عندنا في تونس، وفما حتى اللي موجودين عندنا في القلعه.
يعني في قلعة الأندلس خصيصا كلمات نستعملوهم هكا حتى توانسة ما يعرفوهم مش ممكن. وهنا بدأت نظرية الإسبان جاو للمنطقة هذيك حقيقية صراحة، يعني مش من الفراغ أمي لقبها الأندلسي. لا علينا، كملنا على هذا الملوان، كملنا على هالملوان. شفتوا كي تتعلموا لغة رابعة اللغة الأم تنسوها، كثرت عليه اللغات يا جماعة تعبت. كملت على هذا المنوال مدة شهر ورا شهر ورا شهر، وأنا متفاجئة من المواظبة متاعي صراحة. لهنا نحب نعمل ريفيو صغير الأستاذي ألفونسو والأكاديمي اللي نقرأ فيها ليت. بيكي I'm Becky. Yeah, Alfonso. Okay, nice to meet you, Alfonso. Well, not that much. I speak French. That's why I feel like Spanish is a little bit close to French. الدروس اللي ناخذهم نحكي مع الأستاذ ويحكي معي وتعرفنا على بعضنا ونحسوا حوار وفان أكثر منه قراية. في نفس الوقت بطبيعة نقرأ في التصريف والأفعال والحاجات هذه الكل، أما يعديلك المعلومة بطريقة ما حسيتش إنه قاعدة نقرأ، يعني حاسة انه حوار مع صديق عارفين. لهنا نحييهم، خليوني كل اسبوع اني متحمسة اني نحكي معه، نحكي له شنو جرالي الفترة اللي فاتت، نعطيه ابديت، في نفس الوقت نقرأه. وذا فاكت انهم دروس اونلاين ساعدوني انا شخصيا بما انه نسافر يعني من الامارات لتونس لقطر لتركيا، يعني كل سفراتي للاردن كلهم قعدت ناخذ فيهم في الدروس بما انه ما يقلقش هما اونلاين anyways وساعة في النهار فايتس اوكي. وفما حتى اجتهاد شخصي، مثلا مرة الأستاذ قال لي تفرج في لا كازا ديل بابيل، يس أنا من آخر الناس اللي تفرجوا فيها I think، وقال لي إنه فيها أكثر من لهجة، يعني أوكي لغة إسبانية أما بلهجات متنوعة. قد ما نسمع إسباني قد ما أحسن. Me llamo Tokio. Hello Tokyo. Cuando comenzó esta historia. ممكن بما انه انا حبيت اللغة وحاسة روحي قاعدة نتقدم فكل مرة نتحمس اكثر، والحاجة ذي تواصلت من شهر 7 8 9 10 11 12 نص عام كامل، 6 شهور وانا نقرأ في الاسبانية كل اسبوع. وللأسف مش للأسف اما بعد كل دروس شنو فما الاختبار، وصلنا لمرحلة الاكزام. الناس اللي تبع فيها من بكري تعرف ماضي الاسود مع الاختبارات. شوفوا فسر لكم حتى انه يكون مستواك متحسن وذكي ومش عارفة مواظبة، فما ناس سبحان الله كيفي انا كي نسمع قصة دوفوار اختبار اكزام نتوتر، مخي يتسكر، نولي اغبى من الغباء نفسه. الناس اللي ما تعرفش انا اخر عام ليا في السكول في الليسي عملت فضايح وعودت العام وما نجحتش والحاجات هذه الكل يصيروا لي. علاش؟ بما انه في الامتحان نتوتر. الاستاذ متاعي كان عنده ثقه انه انا حاضره، كل ما يقول لي بكي انت حاضره تعمل تيست نقول له نو مانيش حاضره، نو ما زلت نو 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 نو. قعدت نأجل الى ان ذاتس ات لازمني نعمل التيست، وبالنسبه لي كان كابوس. نهار التيست توترت، تخيلوا انا عندي عامين ما عملتش يعني تيست، وخاصه انه اخر تيست عملته في حياتي كان you know اوكي مش عارفه كيفاش نفسر لكم، اما نكره التيست، نكره كل ما هو اختبار وتستات وهالاجواء هذه الكل. بعد ما قريت الاسباني توا مش عارفه قديش من شهر، الاستاذ قال لي بكي stop it you are ready لازم تعملي تيست وناخذ الشهاده متاعي. 38 دقيقه 6:00 يبدا التيست متاعي. هلو Hola Becky. Hola. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? ¿Has dormido bien? Yeah, muy bien. Are you ready? I don't know, I'm nervous. Don't be. Okay, so I've picked up a few things, okay? Okay. ¿Qué tal estás? Hace mucho tiempo que no vos vemos. Lo siento, no te he escrito antes porque enfrente de la playa y tiene buena fama. اللي صار فيا ما صارش، اللي صار فيا ما نحكي لكمش. اوكي اول التيست كل نص ساعة الأولى كلها التوتر طلع مليار. الحاجة انه انا مش متعودة اني نقرأ فقرة طويلة بالاسباني، على خاطر كل مرة نقرأ فقرة نفهمها وكل شيء. بعد كي نسينا التكست كانوا كلهم اسئلة تصريف افعال، ففي تصريف الافعال I'm like do this do that. So البارت هذه كل I'm good at it، لازم نواجه المخاوف متاعي. وعدينا التيست and guess what شباب، انا توا
وقاعدة ويجيني من أحلى الكولز اللي نجموا يوصلوني هالفترة هذه بعد ما كملت التيست، بعد ما كملنا كل شيء، يكلموني السكول كلهم. هلو. We would like to thank Elgis for her time, dedication, and effort in studying Spanish. Well done. Thank you. This is your certificate. ميرسي بوكو. وصلتني الشهادة بتاعي. نجحت. مش نجحت كهو، نجحت ليفل 2 not just level 1 A2. what؟ انا بدي مش مصدقه، توترت في الامتحان. يعني اول فتره انه انا نقرا في التكست وطيت صوتي، كنت متوتره ونحاوت في الجمله. نجحت بمعدل متوسط صراحه. اما في 6 شهور من ما نعرف ولا كلمه من اللغه هذه الى نعدي في التيست ليفل 2 ونجاوب على الاسئله ونصرف في الافعال، وات؟ احسن حاجه صارت لي العام هذا كيفاش كلموني الاساتذه، اعطوني الشهاده متاعي، وصلتني في الايميل، والفرحه لا توصف. اخر شهاده اخذيتها كانت شهاده الغوص اللي انا فخوره بها. هذه كانت تجربتي في تعلم اللغه الرابعه. هذه 4. ممكن نكمل، لا باي ذا واي انا مكمله في اللغه هذه اني نتعلم ليفلز اخرين B1 وB2، فما برشا حاجات اخرى. اما ممكن حتى اني نتعلم لغه 5، نتعلم تركي، نتعلم روسي. اللغات هذوما نحبهم. هذه كانت تجربتي، ان شاء الله تكونوا استنفعتوا من التجربه هذه. نعاود لكم اذا انتم مهتمين انكم تاخذوا دروس من عند نفس الاكاديميات، باش نخلي لكم لينك في الديسكريبشن، وعندكم تخفيض 10% اذا تكتبوا بلقيس 21، اما بالانجلش يعني بالكيس 21. واذا عندكم استفسارات تابعوهم على الانستغرام ويجاوبوا على الناس الكل، وديما يعملوا تخفيضات برشا حاجات. المهم اذا عندكم اي تساؤلات اسالوهم، ان شاء الله تكونوا فخورين بيا. وممكن هذا من اهم الانجازات اللي عملتهم في عام 2021. ممكن بالنسبه للناس هي حاجه تافهه، بالنسبه لي حاجه كبيره. اوكي، تعلمت لغه رابعه، فترقبوا سفرتي الجايه الى اسبانيا. للمره المليون نحب نشكر الاكاديمي ونحب نشكر استاذي. ثانك يو الفونسو، ثانك يو سو ماتش، كان صبور معايا الصراحه. وصلنا لاخر الفيديو، ترقبوا الفيديوهات الجايه الغريبه العجيبه كالعاده. ممكن هذه اكثر قناه ما تتوقعوش الفيديو الجاي شنو تكون التجربه فيه. يعني مره غصت، مره طرت بالباراشوت، وتو تعلمت لغه. ستي تيوند. اذا مش عاملين سبسكرايب اعملوا سبسكرايب، بما انه جايكم افكار مجنونه وحاجات غريبه عجيبه. I love you so much. Bye.